موضوع عظيم، الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر موضوع عظيم، وليس من الأمور الهينة التي يهون من شأنها المنافقون والجهال والصحفيون وأصحاب الانحرافات والشهوات. نعم، يريدون الحرية، يقولون الحرية. أنت عبد يا أخي، ما أنت بحر، أنت عبد لله، ما أنت بحر. الحر يكون عبد للشيطان، أما العبد المسلم هذا عبد لله عز وجل. وعبودية الله هي الحرية الصحيحة، أما الانطلاق والانحراف هذا ليس حرية، هذا عبودية للشيطان، عبودية للشهوات، عبودية للدنيا. أنت عبد بلا شك، إما أن تكون عبدا لله، وإما أن تكون عبدا للشيطان وللهوى والشهوات. ما أنت بحر يا أخي، منين الحرية؟ لكن عبودية الله هي الحرية، لأنها تحررك من الشيطان وتحررك من الفساق ومن الشهوات، هي اللي تحررك صحيحا. نعم.